Fait longtemps que je suis pas venue ici. Abil, Soufiane, Sultan, Soufiane, وبدو كوكو. مكة مازلت عايشة، أنا قلت متي. صافي non parce que كنت نخدم ailleurs c'est tout. Ça va tata وابو؟ ولا ça va الحمد لله. أنا جاني clash هكا vite fait، تعرفوني عندي واحد العقلية هكا ما نقدرش نستنى الغدوة. بارطاجيو live et tout، بارطاجيو دوك نهضرو. J'ai pas le choix. جاج السلام الياس. بارطاجيو باش نهضرو، بارطاجيو s'il vous plaît، بارطاجيو. بارطاجيو باش نهضرو. Vous êtes pas nombreux. مرحبا يوسف. Il n'y a pas beaucoup de monde. Je peux pas faire live quand il n'y a pas beaucoup de monde. كي ما يكونوش beaucoup de monde ما نهضرش. فولي bonsoir. Je peux pas نهضر quand y a pas de monde. Y a personne، ما كانش. Partagez le live, s'il vous plaît. لا طيحتي جيبي يجريو يا ولدي، كاين فيها اكثر من تطياح. شعبي حب كاين غير تطياح اليوم، ونقول لك عيط لهم c'est tout. اليوم عندي مش يسمع. عندي مش يسمع اليوم. Clash جايبه clash. نصر bonsoir. كي تجيب clash الناس كل يجريو شبيك، واش كاين والصرا، شكون متعارك مع من، وش هو l'histoire وكيفاش تكمل. باش كي احنا عندنا في البلاد كي واحد يروح يجري، يروح الناس كل يجري في وراه، يحبوا يعرفوا c'est quoi. هنا في فرنسا انا rien à foutre، كل واحد يقفل الطاقة تاعو ويقعد tranquille، يخافوا كش ما تجي فيهم رصاصة. Parce que عندهم عم بالهم كيف comment ça marche لهنايا. هاي راح في غوزة سلام، راح ندير في بلاصة أخرى. المهم كي يكثروا يكونوا بزاف الناس نقول شكون. قضيتي مع الفهد الوردي اليوم. تعرف الفهد الوردي؟ غوزة سلام. الفهد الوردي، انا حابة نهضر مع الفهد الوردي اليوم. جاتني التبويقة عليها اليوم الفهد الوردي. نرسل سلام خويا مهرة، سلام، لاباس ولا ça va؟ غوزة ايطاليا، bonsoir، سلام غوزة. الفهد الوردي اليوم، الفهد الوردي، حبيت نهضر مع الفهد الوردي اليوم على panthère rose. voilà سيلو بيكلي وش يحب في روحو. يا الناس تكذب بشوية، او نقدروا نكذبوا، ça nous arrive نكذبوا، mais نكذبوا كذبة هيك صغيرة هيك مش كبيرة، حتى من بعد نوليو نتبهدلوا قدام الأمة المتحدة، نوليو نتبهدلوا. voilà، donc c'est pour ça العبد كي يكذب يكذب كذبة صغيرة، كي تكذبها يعني فوق السماء هكا تبان الناس الكل قاعدة يشوفوها. كاينين واحد الديبتو، واحد الفئة هيك، فئة هيك يتبعوا فيك هكا، c'est des moutons مازالوا ما يعرفوش والو مساكن، rien du tout، مازالوا ما خرجوش من ال quartier تاعهم tout ça، ما يعرفوا حتى شي. هادكم الناس اللي يتبعوا فيك c'est tout، والله البنياطه اللي يتبعوا فيك، parce que ديما تلبسي التحري المبزازل تاعك، c'est tout. هادكم اللي يتبعوا فيك، هادكم الشعب اللي يتبع فيك، شو المقفول المكبوت، سوا هادوك اللي ما خرجوش من ال quartier تاعهم c'est tout. اما انا عندي 5 هنا وعندي 5 هنا، فهمتي؟ حبيتي تلعبي معايا؟ d'accord نلعبو، ما كاين حتى مشكل. زيدوا زيدوا طلعوا، vas-y on t'écoute، vas-y طلعوا طلعوا بارطاجيو دوك تسمعوا. عبالكم كاينه واحد كيفاه بدات l'histoire. الفهد الوردي هي روفيا. المهم l'histoire تاعنا كيفاه. ما جابتوني موخ c'est déjà bien. مارسيل ميرسي. روفيا عن بالكم راح تحرشت واحد المراة، قلت لها هذه المراة كبيرة وتعري. Bon comment dire، on n'a pas la même mentalité tu vois، moi j'ai grandi ici، عندي واحد ال mentalité اخرى. هي جات من البلاد nouveau débarquée، ça fait pas longtemps، مازالت تقول la crème، حنا نقولوا la glace، هي مازالت تقول la crème، مع احتراماتي الناس اللي جاو جدد كلش نهضر عليها هي. المهم nouveau débarqué هذايا مازال اللي مازال يقول la crème، يجي يتمسخر بيا انا، يحب يلعب بيا انا. قلت لك يا سيدي عطات المراة، قلت لها المراة هذه تتعرى كبيرة وتتعرى وتجي لهنايا، انا حبيتك تكلاشيها. هاي كيف بدات l'affaire. انا كنت نعرفها vite fait تطلع comme ça، انا ما تفرجهاش، c'est pas je vais rien prendre avec elle. قاعدة تهضر n'importe quoi، واحدة 25 سنة مازالت ما شافتش الدنيا خلاه، ومازالت حتى ما تزوجتش، كرشت كاك بلا زواز باش تخدم الكواغ تاعها مع الكحلوشي هذاك كحلوشي. يا صحايبك تمتك في برباس، هذاك اللي رحتي اللي قعرك هذاك يا اخي تم في برباس، على ما حبش يديك في البلاد مرمدك نهار كامل تهربي les parents تاعك حتى نكرهوا منك، دفعوك شراو لك فيزا باش تجي هنا لفرنسا باش تكملي القحب تاعك هنايا هنا في فرنسا. يا سيدي كيفاه بداتها، جات هنا لفرنسا ولا تقحب obligée parce que ما عندهاش الكوارت ولا تقحب ما كانش. المهم جاية حارقه كيما هكا، تروح سيدي تطيح في واحد الكحلوش. قبل راحت طاحت في واحد الخليج، هي كي كانت عندها السومه، كي كانت صغيرة هكا فهمتوا، 18 19 كانت في حفوحه هكا شوية، كانت فيها ضربات هكا، اما درك ما بقى فيها والو. المهم درك ولدت تحل كلش ما بقى فيها والو. المهم ما علينا، قالك اسيدي ضربت له على السلامة على السلامة فيصل سلام خويا نسر والله استنى نقول لكم. المهم راح واحد الخليجي هيك خرجت معاه هكا ومتفاهمه مع واحد tout ça، سرقت له واحد la montre تاعو، la montre تاعو هذيك جابت لها سومه كبيرة tout ça، شرات واحد الصبابط هكا وزوز مونطوات وثلاث robes وحوايج هكا باش. تروح تقحب فيه في البلايص تاع زعما اللي كاين خليجيين وهكا، باش يروحوا يتبولوا فيها نهار الثلاث والخميس. دارت هكا شوية هكا دريهمات من الساعة هذيك، ومن بعد دارت عند l'assistante sociale ودارت عند ماشا. المهم دارت واحد النهار تلقى فيها واحد الكحل هكا، parce que العرب تاعنا ما حبوش، ما يقدروش ينيكو هذيك واحدة كيما هذيك. المهم لقات كحل، المهم كحل ولا كحل عبال بها. واش نقول لكم مع احتراماتي la couleur، انا نحترم la couleur، ما عندي حتى مشكل. المهم انا قلت يعني هذاك الياسين اللي جات في ورايتو، هذاك اللي جا لهنايا على ما حبش يديها، parce que هنايا لقى البوبيات ولقى الله الله إيه. وين تبان هذيك؟ وين تبان هذيك قدام لهنا اللي في باري؟ والله عجب. المهم طفى. المهم جاب الطفلة معاه ولقمتها عليه باش خدمت الكواغط. وتسرق، راحت سرقت قدام 21 قرعة ريحة هكا. المهم كانت المرة الأولى دايرة واحد l'étagère برك، اي من بعد سيدي درت واحد l'étagère اخر درك هكا، زوز هكا وزوز هكا، باش تلم هذوك القراعي تاع الريحة les testeurs كل اللي سرقتهم هذوك، parce que هي ما تقدرش تسرق قرعه ريحه، impossible. ما تقدرش تخدم ب sac هذاك الومنيوم ولا تقدر تنحي هذاك الواحد، ما تقدرش، ما عندهاش شي كوين. المهم ما علينا، تسرق les testeurs هذوكا، parce que انا شفت مليح هكا نلقى النص تاع القراعي ما فيهمش البوشونات. البارك هذيك النهار جاية بواحد l'étagère هكا هزات وراكم تعفره معاه، هاي l'étagère هذاك، اوف اوف، راني جاية من اكسيون، جاية من Action، l'étagère هادو ما جيتهم باش نركبهم. ما عندكش حتى دراهم تحكمي طاكسي يا رب، دراهم تاع الطاكسي واش تقام لك 20 اورو طاكسي؟ واش والو، واحد الشيء تعبي في روحك، انت déjà فيك 2 كيلو، على تعبي في روحك. خلي l'énergie تاعك نهار الثلاث ونهار الخميس باش تفتحي مع الخليجيين، parce que الخليجيين ولا لا ولا لا، واش يديروا في نساء، واش يديروا في نساء، ما نقولكمش. يا لطيف، بسم الله الرحمن الرحيم. نقول لكم صح، je préfère شوفوا تنيكني الجزائر كاملة وما ينيكنيش واحد خليجي. نقول لكم الصح، oh putain، نقول لكم ما نقدرش، ما نحملهمش. المهم الغالبة c'est اختياري كيما هكا. المهم سيدي قالت لك يا سيدي انا مرت قطري، مرت قطري سناوي سناوي، excusez-moi، مرت قطري، مرت قطري. انا نعرف النساء تاع القطريين، واش نقول لكم، هادي لابسين الحجاب الجلباب هذاك تاعهم، وهذه طوموبيلات classe، وهذه فيلا، وهذه piscine jacuzzi، وهذه الشيفور بالطوموبيل، وهذه الخدامات زوز ولا ثلاثة عندها في الدار تاعها، وحده juste لبنتها c'est tout، ال ménage ما نعرفش هو باش je sais pas، عندها un jardinier هكا في ال jardin تاعها. يعني القطريين انا نعرفهم كيما هكا. شو كذا. ميرسي. قالك يا سيدي ايه بعد كيف انا جيت نشوف انا نلقى واحد الديكور هكا، ما عندي ما نقول لكم، يعني ديكور قوت. انا عندي 33 عام وانا هنا في فرنسا quand même، نعرف الناس اللي عندهم ونعرف الناس اللي ما عندهمش. خاطر غير ولادهم بالسر، انا مقيمة أمارة d'accord. المهم دوك تفهمي مارة على ما نهضر، دوك تفهمي. راني نروح بشوية c'est tout. المهم moi je suis pas conne à ce point-là. وحدة مزوزة بقطري ما تسكنش في Saint-Denis، وحدة مزوزة بقطري ما نسمعوهاش حنا تهضر على اكسيون. المراة ساكنة من اكسيون، حتى من الضوافر تاعها تجيب من اكسيون باش تروح المراة تتسقم لها. ما عندهاش كوزينه، ما عندهاش la vaisselle، عندها غير ال coin هذاك اللي تنعت فيه تلقى راعية الريحه، c'est tout. قلت كنا ما تقطع يا سيدي، قلت لها شرعي رب الباب هذاك وخليهم نشوفوا الموكات الحمراء حنايا. ما شرعت باب والو. قالت لك يا سيدي، المهم احنا قاعدين نكلاشيو بعضانا. المهم هضرنا هضره وفضت الهضرة هذيك. Elle a essayé de pirater mon compte, elle arrive pas parce qu'il est sécurisé le compte تاعي تاع اليوتيوب. donc اليوم انا صرالي مشكل مع التيك توك. bon، انا déjà كان عندي compte avant فيه presque 400 وتنحى، il est banni، il est banni، voilà، c'est bon، تنحى تنحى. voilà، j'ai mis des vidéos سينياليهم الناس، خلاص، السلام عليكم. comment ça marche؟ والله كي تخرجي في واحد ال live تتكيفي ولا تهزي الموس ولا تهزي مقص ولا تهزي حوايج كيما هكا. انا نعرف فمي خامج، des fois درت واحد les vidéos هكا طيحت فيهم هضره بزاف بزاف بزاف. voilà، c'est pour ça يسينياليو لي ال compte تاعي، ils ont droit. bon، ما علينا. هي par contre التيك توك هذا، ارواح نقول لكم حاجه، لاي مراة تحب تطلع تيك توك تاعها غير تلبس ميني هكا وتعري هكا وتشطح tout simplement sur une chanson، والله ال compte، تشوفي ال compte تاعك يطلع vite fait vite vite vite، تاع وتاع شطيح. هذا تيك توك هذا، الناس واش يحبوا يشوفوا. كيما دار الفهد الوردي باش طلع ال compte تاعو. المهم انا ال compte تاعي اليوم ما لقيتوش، راح. j'ai un problème. شفت signalé sur واحد la vidéo de هادي وشحال هادي، قالوا لي ما عرفتش، قالوا ولادك ما عندهمش بوي وما نعرفش، وخرج لهم livret de famille. انا قلت لهم livret de famille تاعي، انا ولادي الكل عندهم باباهم، voilà. المهم une histoire comme ça، واحد la vidéo ديك طيشتها دميتك، c'est tout. هاد اللي لقيت signalé عليها، voilà، باش نقول لكم. المهم تنحى ال compte تاعي، تنحى ال compte تاعي كيما تنحى المرة الاولى تنحى المرة الثانيه، voilà، tout simplement، parce que هي خرجت درك قالت لكم ايه شفت هاي واش دارت. شوفوا واش قالوا: الحر كي يوعد يوفي. كون جيتي حرة vraiment وعدي وروحي خرجي امك من الحبس، فهمتي؟ جيتي حرة vraiment، على انت عبد؟ انتيا حرة. المهم ما علينا، يوفي. وانا عددتك يا مكة الشرفة. هاي يا سيدي، انا ما تقارنينيش بك انت، قارنيني بامك. امك في الحبس وعلى حكموها في الحبس. انا شارفه وقاعدة في الدار تاعي قاعدة نربي في ولادي. امك علاه حكموها في الحبس؟ ها دات بنت بابايا باش تخدم بها mineure، دات الشمس الحمراء وتخدم بها وتجيب لها الرجالة، وبابايا شكيت بها ودخلوا امك الحبس. ونهار جاو باش يجديوها الحبس حكموا امك، اختك هذيك عطوها طريحه تميتك في الدار. ها قال لها ومن بعد قال لها la police عيطي لامك. ومن بعد عيطت، ما قلتلهاش la police لهنايا، قلت لها non، قلت لها رواحي، c'est tout. كي جات، كي جاو يشوفوا لقاو واحد 20 enveloppes، parce que امها ما تحبش نسا، ما تحبش les couples يكونوا مع بعضهم، سحارة تسحر. enveloppe هكا تصويره تصويره ما عرفتش حطها في النص زعما باش يتفرقوا هذوك الناس، parce que c'est des gens خامجين ما يحبوش الخير للناس، voilà، sont comme ça هما. المهم هما comme ça. واش راح نقول لكم؟ ولقاو عندهم الغبرة ولقاو عندهم الحشيش ولقاو عندهم الكاشيات. المهم هي درك امها داوها الحبس على الضربة تاع بنت بابايا. اي ومن بعد شي الاخر زيد مازال تحت تعقب encore في الشرع. قالت لولدها هز عليا، قال لها ما نزج عليك والو، دبر راسك، روحي على روحك. قرنيني بامك، ها قرنيني امك ديك النهار كي تقول عليا نشرب، انا نعرف نشرب. امك كي تشرب حتى تبول على روحها، كانت تلبس جلابه في الاخر تاع عمرها 40 عام وتلبس في ال mini-jupe امك، فهمتي؟ mais مكة اي كبارت بال mini-jupe، فهمتي؟ مش درك حتتقدم مكة. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ المهم ما علينا، خلينا، parce que انا قبلات كي البنات قالوا لي ما صدقتش انا الهضره. نطير لك طيرت لك نطير لك كل الحسابات، نطير لك كل الحسابات، واليوم طيرت حسابك اللي فيه 190 K على التيك توك. شوفوا مليح، شوفوا مليح، ها هزو capture d'écran، دوك نحط لكم capture d'écran. اولا هادي هاي فيها la photo تاعك كلش. هادي غدوه نروح نشكي بيك و poser بيك plainte، déposer بيك plainte. اولا ومش غير على التيك توك، على حوايج بزاف، par exemple على ديك النهار كي قلتي لي، la vidéo مازالت عندي، كي قلتي لي نهبط لغرونوبل نيك لكم موك، هذيك la vidéo عندي. ça c'est menace، وقاعدة ت menacer في وحده مراة كبيرة ومريضه، مراة مريضه surtout، فهمتي؟ عندي une carte d'handicapé mental à 80%، donc دوري بيا كيما هكا صافي. انا par rapport à tout ça، الفيديو هاديك وهادي، دوك نروح للطبيب تاعي. je suis malade، je déprime، j'ai des crises d'angoisse. يماركي لي حتى ندخل شهرين سبيطار، ما كان حتى مشكل، مش خسارة فيك. انا موالفه ندخل للسبيطار، c'est pas la première fois. دخلت قدام مره، مرة 3 شهور، مرة شهرين، مرة شهر ونص، مره. c'est pas خسارة فيك، مش خسارة فيك، بصح نطلعك في جراره ونهبطك في حبل في les tribunaux هنا اللي كما تعرفيش انتي la loi تاع فرنسا، انا نعتها لك. ها هيا سيدي، خلينا، ما علينا. ولا خاطي la plainte هذيك اللي يروح déposer بيا plainte، زعما ديك النهار كي كلاشيتك، n'importe qui peut clasher n'importe qui، فهمتي؟ وزراء ولا كامل ماشي هو يكلاشي في بعضهم وما صراحة تجي n'importe qui. انا دوك نروح déposer plainte واحد جاري ما دار لي والو، نقول له، نقول voilà دار لي ودار لي ودار لي، ils vont prendre la plainte. déjà même déposer plainte بواحد ما تجيش نعطي duplicaton اللي هنايا نعطي فيها الناس comme quoi j'ai déposé plainte contre personne. ça c'est une enquête محلوله، elle est pas fermée يا حماره. donc tu peux pas تنعتي la plainte، c'est interdit dans la loi française. Donc t'apprends des choses avec moi. المهم ومازال الانستغرام واليوتيوب. اليوتيوب تايسي هذيك النهار t'arrives pas les sécuriser. الانستغرام j'en ai rien à foutre، déjà داولي واحد déjà، qu'est-ce que je m'en fous؟ واش راح ندير بالانستغرام؟ الانستغرام انا حطيته juste comme ça باش نهضر مع الناس، c'est tout. ما عندي فيه حتى ارباح ومانيش قاعدة نعمل في اشهار ولا حاجه، لقيته juste comme ça، donc même يتنحى j'en ai rien à foutre. المهم en parlant الانستغرام et tout، en parlant الانستغرام، t'avais un انستغرام كان فيه بزاف الانستغرام هذاك، ها ونحولك non؟ شكون اللي نحولك؟ قولي لي، نحولك خوتي المغاربة، ولادي المغاربه. انتي تقدري تنحي compte قدام المغاربه؟ انا نعرف المغاربه، انا عندي داري ساكنة في المغرب، ويطيروا في الشياده، يطيروا في الشياده. راجلي مغربي، ولادي مغاربه، راجلي ولد كازابلانكا، بولادي ولد كازابلانكا، يعني معروف معروف، tu peux pas imaginer. si نحط ال compte نتي تاعك في الدماغ تاعي اقسم بالله العظيم يطير لك. بصح انا je suis pas comme toi، ني نروح ن signaler compte، ني نروح نحي compte، ها ما نحبش نحي الخبزة تاع الناس، j'en ai rien à foutre. ça reste un YouTube et ça reste du virtuel tout simplement، et la vérité تتقال. جيتي تهضري عليا انايا، قلتي مرا كبيرة وتعرف في روحها وتعمل في اليوتيوب، جاتك انتي حاجة غريبة عجيبه، alors que امك تعطي عندها صاحبها ومن البار البار وتسكر حتى تبول على روحها وتخر على روحها ما تعرفش، ها وجاية تهضري فيا انا، alors que moi je suis pas comme ta mère. حكمه الدار تاعي وحكمه ولادي وقاعدة tranquille، مانيش خامجه. انا تزوجت 15 عام المرة الاولى، وراجلي نعرفو ça fait 15 درك. قداه ça fait؟ قداه طلقت؟ كي طلقت انا بين الاول والثاني 3 سنين، راجلي tout de suite عرفتو هذا الثاني. ودرك ça fait واحد العامين 3 سنين مع، مش مع راجلي، بصح نشوفو راجلي toujours بولادي. تلعبي بنتي مع المغاربه. انا نحاولك، ما عرفتش قدا كان عندك، ونحاولك انستغرام تاعك ضربوهولك parce que عايرتي المغاربه. تضرب بال compte تاعك، تعرفي خير منهم. ال compte تاعك طيره les comptes اكثر من المغاربة انتيا. mais ça va pas، non، ça va pas، non. t'es sérieuse؟ mais t'es sérieuse؟ vraiment t'es sérieuse؟ شتيش كيف ضربوا ال compte تاعك؟ رجعتيه؟ ما رجعتيهش، قلتي tranquille. والله قلتي tranquille، reste un peu، reste un peu tranquille. mais tu te prends je sais pas pour qui، mais toi t'es rien، t'es zéro، zéro، même pas zéro، قل من zéro هكا. يا ال panthère rose، يا الفهد الورد، يا nouveau débarqué، يا الشبعة جديدة، مازال ما عندك والو في الدار تاعك، كوزينة ما تسعيهاش كي لالاك. رواحي انا كي نهبط انا لكازابلانكا ونعتك الدار تاع لالاك، نعتلك واش دارت لالاك، فهمتي؟ مش كيما امك، شريتو واحد السطح تاع دجاج وبنيتو فيه زوز بيوت وصالة، كوزينة وبيت وصالة. سلام عليكم، هذا واش عندكم؟ هذا واش درتو؟ pourtant خدمتو في القحب، قحبتو عمرك كامل، عمركم كامل كل. même اختك درك مازال تعمل في ال passe في الكوري، tout ça، وما درتو بها والو. القحب هذا كل ما درتو بهم والو، فهمتو؟ اما انا درت، نقول لك علاه درت، بقى لي parce que خدمت بعرق جبيني. انا ما نعرفش ندير ال passe، ما نعرفش نعطي، انا نخدم بكتافي، انا بعرق جبيني انا، فهمتي؟ c'est pour ça الحلال تاعي بقى لي. هيا سيدي، après نهضروا على حاجة اخرى. pardon، انتي تقولي نحيت لك ال compte تيك توك تاعك تاع 190 K. شوفوا مليح، 190 K، وانا ما عنديش compte تاع 80 190. انا هاو ال compte تاعي اللي كان عندي اللي راح لي. اسنا بنات بنات، ها ال compte تاعي اللي راح لي قدا فيه البنات، هاكم تشوفوا. ها التصويره تاعي كلشي 134 K 200، voilà 30، on va dire 134 K. يعني الشي اللي تقولي فيه راكي تكذبي، كذابه، تكذبي نهار كامل قاعدة تحسي فيا. اليوم ما لقيتيش ال compte، خرجتي زعما تنعتي في روحك وانا ندير وانا ندير وانا ندير وانا ندير. ما ديري والو، يا قلت لك ما ديري حتى شي. انت قاعدة تمني كي c'est tout، قاعدة تصوتي pour rien du tout. قادرة نروح معاك بعيد في l'affaire، الرب ما تفهميش quoi. واش ديري انت؟ واش ديري انت؟ déjà la plainte غدوه نروح نديبوزي عليك la plainte. ها نقول بالك بشيشيك حابة تمرضيني، حابة تقطعي لي الخبزة تاعي. donc كي تقطعي لي الخبزة تاعي وال plaisir تاعي انا تاع تيك توك، كي ندخل نهضر مع الناس parce que j'ai besoin de parler، vu que je suis malade، j'ai besoin de communiquer مع الناس parce que je suis malade، je sors pas de la maison، je fais des crises، je sais pas، de la dépression، je suis pas bien. donc après نولي نمرض بزاف à cause de qui؟ à cause de toi. نعقب لك كل عراس تاعك. هذه تعرفي لها ولا ما تعرفي لهاش؟ reste tranquille. tu veux enlever quoi؟ tu veux enlever quoi؟ عليه تكذبي؟ انا حالت قلت لك اكذبي الكذب اللي قلت لك ما تكذبيش، الكذب اللي فوق منك. انا شوفوا عندي 140 80، pardon، 134، وهي تقول لكم نحيت تاع وحده تاع 190 ولا واش قالت هي هكا. علاه تكذبي؟ علاه تكذبي على الناس؟ تقول لهم انا مديه قطري وانتي ماكش مديه قطري، تسكني في سان دوني. علاه تفوخي على الناس؟ وحده تدي قطري تروح عند الشناوه تشري القش تاع الشناوه تاع 4 اورو 5 اورو. تاع قطري، تمسخري بيا، تمنيكي بيا. مرا تاع قطري تحط واحد 20 ولا 50 قرعة تاع ريحة تاع ال testeur هذاك. وش من ريحة؟ وش من ريحة؟ ها كم كاري جاو الريحة تاع اللوكس. ها انا نهضر في الصح. اغماء سي على Sephora، على القطرين يديروا البارفان تاع Sephora. ها قطرين يديروا البارفان تاع Sephora. من تمسخري انتي؟ على من تضحكي؟ على من تضحكي؟ ها قطريين. واش je vais déposer plainte demain، راح ن déposer plainte بها. ما تعرفش القانون تاع فرنسا comment. و le pire، انا الفيديو تاعك عندي، انا الفيديو تاعك عندي. تحبي تروحي معايا بعيد قانونيا، انا نروح معاك بعيد قانونيا. ها الفيديو تاعك بعيد او عندي، عندي الفيديو تاعك كي قلتي هزيت la plainte ورحت درتها، طلعتها عند ال procureur. ها ولا هديه، l'histoire هديه تطلع حتى لماكرون. هذا الكلمات، شوفي واش يديروا لك عليها، شوفي واش يديروا لك عليهم الكذابه، شوفي الكلمات هذو واش يقول لك عليهم. T'es qui؟ T'es qui؟ ها t'es qui؟ pauvre merdeuse. اش تعرفي؟ مازلتي ما تعرفي والو. سي هذا وين تبخي تمدي في رجليك، c'est tout. مازلتي ما عرفتي حد شي، راس تاعك مازال فارغ، مازال يغني. مازلتي انا وانا وانا وانا، ومازلتي تنعتي في روحك، ومازلتي حابة تلبسي، ومازلتي حابة تلبسي في الذهب، ومازلتي القراعة الريحه، ومازلتي حابة تكسبي les sacs، وحابة تكسبي وحابة ال permis الاخرى ما عندكش، ومازلتي حابة تكسبي، ومازال ومازال ومازال. بصح هذا الشيء كله داك فوت عليك و حطيت لا اله الا الله محمد رسول الله. عييت الشيء هذا كل عقبته انا، فهمت؟ mais انا عقبته proprement، متزوجة ومتزوجة نظيفة. حتى كي شربت، شربت بالقدر تاعي، نخرج ب la carte bleue تاعي وندخل الدار تاعي، فهمتي؟ مش كيما انتيا، عمرك لا ذقتي الحياة الزوجية، عمرك ما تزوجتي مع راجل، ما ذقتيش الحياة الجوزية. ديك نهار خارجة مديرة live تقول لهم كيفاه تعيشوا مع العزوزة، وانتي عمرك ما عرفتي عزوزة في حياتك. ها عطيتي لها قيمة، خليك منها، مش متربية. هو لازم نهضروا على الناس الأحمرة كيما هكا، خصنا نفهموهم شوية، نفهموهم parce que ما يفهموش، parce que ال nouveaux débarqués هذا حشي ما يستاهلوش حيدي فين الرب ونو تصب. هو مش فاهم حتى القانون، مش فاهم حتى القانون، مش فاهم حتى الناس كيف عايشة. دينا فرنسا الرقطة، انا تقول لي مزوزة بقطري وتسكن في سان دوني. مش حابة تهبني المرأة هذيا؟ C'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ نشوف اللبسة تاعها قاعدة تعيف، تشريها من عند الشناوة تاع 4 euros، 3 euros. مرت قطرية مسخر بيا ou quoi؟ مرت قطري يجيب زوج لوحات لصقهم. مرت قطري ما عندهاش كوزينة. هاي c'est مسخير. Donc كي قلت انا la vérité، شوف شوف، المرة الجاية ما عندوش دخلك في الناس اللي تعطي، اللي تقحى، اللي ما نعرفش هو، parce que اللي فيك يكفيك. كاع الخرا اللي فيك انتيا وامك وخواتها اختك وبويك هذاك اللي رحتي له هذيك المره، اللي رحتي سبيتيه انت واختك parce que مزوج مرا اخرى، c'est normal يزوز. امك trompé ورحت مع راجل اخر، c'est normal يزوز. ولا تروحي تسبي في باباك؟ انت متربيه انتيا، انت متأدبه انتيا. انت اللي فيك واللي فيك واللي فيك واللي فيك، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انا. بابا ربي يرحمه، عمري عمري في حياتي قلت له quelque chose ما عجبتوش، عمري عمري. بصح التربية ما كانش. شكون يربيتك؟ ربيتك وحده قحبه، même pas نقول قحبه، خامجه تاع الباس كيما انتيا، اللي يجي كل يبول فيكم، même pas يبول فيكم، يبول لكم في فمكم، parce que tellement خامجين بزاف من تحت، كلبات. جيتي تهضري معايا وتقول لك اني نحيت لها التيك توك تاعها اليوم وقادر انا فيفو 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 كازابلانكا، فيفو كازابلانكا. شوفي كيما طردت لك القناة تاعك تاع الانستغرام، ها المرة الاولى تقدر تطير لك تاك المرة الثانيه. فيفو تلعبي انتيا، تلعبي انتي مع كازابلانكا، واش يعرفوا واش يهضر، تمسخري واش بيك، يطيروا في شي هذا. صباح ما تصبح عندك ni يوتيوب ni انستغرام ni تيك توك ni والو. اقسم بالله العلي العظيم انا مش حابه، انا مش حابه، j'ai pas envie de faire du mal، خطيك مني، j'ai pas envie de faire du mal، اخطيك مني. انا منيكه في الراس تاعي، كنقول لك مراة عندها كارطه ومنيكه في الراس تاعها، déterminée، ما elle supporte pas، ما تسكتش، ما نسكتش على الحق تاعي، jamais jamais. الضربة تاعي نخلفها obligé. donc اختك مني. انا درت حاجة في التيك توك مش مليحه، نحولي التيك توك tout simplement. انتيا خارجه الصباح وانا نحيت لك وانا نحيت لك وانا ما نحيتي والو، انتي ما تقدري تنحي والو. هي مرت قطري، روحي خرجي امك في الحبس، هاي واحدة 55 عام قدي هكا ولا ما عرف قداه، على الاخر تاع عمرها هذوك في الحبس. شوفي هذاك اللي دخلت معاه قعدوا واصلين ماليه، عطاو عليه مليار وخرجوه، كان مع امك ما خرجوه، عندهم دراهم صحاح صحاح، بصح امك هي راشيه في الحبس. روحي كش ما تلمي لها شوية دراهم et tout وخرجي امك على كبرى تميتك، هي في الحبس. جاي طيريني انا، طيري لي، طيري طيري ترمتك، طيري امك من الحبس. جيتي تعرفي طيري حاجة، تقلقيش روحك تعيشي، تعيش الحمير، تعيش امير. non هي تلعب فيها، تلعب فيها. يا قبل ما تزيدي وانا نسكن في فرنسا، جيت نعطي لي القانون تاع فرنسا انت. راعي راعي غدوه نضربك plainte مليحة bien comme il faut. بصح بلي كلش بكلش كاع الشي اللي عندي ونديها l'avocat. بصح انا ما نعتهالكش هنا قدام الناس، فهمتي؟ parce que on n'a pas le droit نعتو la plainte، فهمتي؟ C'est interdit dans la loi française. وانا عم بالي واش ندير، عم بالي واش ندير. OK allez حبابي حباتي، نموت عليكم. ciao ciao bisous.